بخير عليكم. Ça va كي دايرين لاباس عليكم؟ J'espère que le week-end داز مزيان et le début de semaine aussi il s'annonce bien. Donc اليوم معنا une journée معايا تشوفوا le programme ديالنا كي داير. Donc خليكم معنا pour voir la suite. Voilà, donc ce matin on opte pour cake fait maison. تشهيت كيك في الفطور. دونك فوالا غادي نوريكم واحد الطريقه ديالي جيت سهله وجيت غابيد وكتستعمل غير في الخلاط. دونك في الفطور ديالي تشهيت اليوم ندير كيك ونوريكم الطريقه ديال الكيك ديالي، طريقه تري فاسيل تري رابيد. كنستعمل البلاندر هو اللي كيدير ليا كلشي. دونك جو با بيزوان دون سباتول ولا دان فوي ولا ديال حتى شي حاجه. Donc le مقادير ديالنا غيكونوا كالتالي. Donc on aura besoin de 3 البيضات. On aura besoin par exemple d'un paquet ديال انغيس اولا ديال صابلي اللي درتو مزيان كيجي زوين. الوغ هنا عندنا 3 ديال الخمارات اي سكر فانيي. الوغ لا عندنا لا فارين، هنا عندنا سكر سنيده، هنا عندنا ويل فيجيتال نورمالمون ديال لو سيور كتعجبني، ماشي بوب ولا شي حاجه غير كتعجبني. وهنا عندنا لي داموند، لو لي داموند كيجي هائل في لي كيك. دونك فوالا، دونك ندوزو الطريقه ديال التحضير ديالنا. دونك طريقه التحضير ديالنا شنو غادي نعبرو بهذا الكاس. دونك هذا الكاس هو لونيتي دو ميزور اللي غنميزوريو به السكر الزيت الحليب. دونك فوالا، دونك هادو هما اللي غنميزوريو به. دونك بور لو مومون اش غادي نديرو؟ غناخدو هاد 3 البيضات ديالنا، بسم الله، غنديروهم في البلاندر. فوالا دونك من بعد هاد لي 3 œufs اللي درنا on va prendre le sucre، السكر سنيده غنهزو معلقه باش نعبرو بها الكاس ديالنا. اللي كيبغيها تكون حلوه عمرو الكاس، اللي كتبغيوها تكون نص نص ما تعمروش حتى للفم، خليوه باغ اكزومبل حتى لهنايا. الا بغيتي يكون حلو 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 عمروه حتى لهنا. دونك كنشدو هذا غنلوحوه على لي 3 زو اللي درنا. انسويت غنزيدو سكر فانيي نضربوه باش يهبط، تعرفوا كيبقى حاصل الفوق باش ما نضيعوش. فوالا دونك دابا غادي نخلطو لو تو في لو ميكسور حتى كتبان لينا عطا واحد اللون ان جون ان بيج ان جون كلير وكيدير الرغوه. اين فوا كيدير الرغوه دونك سي فوالا. شوفوا بدا كيولي بيج. والسكر غنشدو هاد الكويس ديالنا غادي
نديرو فيه الزيت حتى هو كاس ما عامرش بحال السكر. فوالا. كاين اللي كيبغي يدير الزبده مذوبه، كاين اللي كيبغي يدير الزبده سي فري كتزيد اللذه، ولكن حنا كنديرو الزيت سي فري حتى هو الزيت راه زيت مي كي موان غرا، واخا هو نورمالمون الزيت زيت ولكن الزبده كتكون بلو غراس. دونك كنديرو هنايا فوالا. كنشدو لو لي داموند ديالنا ضروري اون دو لو سكوي حتى هو كنديرو فيه كاس ما عامرش. فوالا. دونك سالينا العبار بالكاس غنسدو غنخلطو. قياس باكي ديال 2 درهم ديال 2 دراهم. انسويت غادي نوجدو الكميره ديالنا. انا شنو كندير الحقيقه، انا كنطحن شويه هاد الهريس مع هاد الخليط ديالنا باش او موان يولي مفتت، عاد نزيد الطحين. نحسو به تسحق مزيان. دونك دابا غنزيدو طحين عندنا ميزاننا. بسم الله. انا ما كنغربلوش، حيت ديجا اللي كناخد زوين. انا نوريكم الباكاجين ديالو. نشوفو بعدا واش هذا. ما كنديرش ونص حتى 3 كل بيضه كندير لها خماسه وكتطلع غزاله، كتطلع زوينه. دونك نخلطو ونشوفو لا تيكستور. كتسمعوا بان الميكسور بدا كيتقال وتا الخليط ديالنا اللي كيدور ما كيديرش ما كيتهش في الغراف. دونك فوالا. دونك ها هو كيبان لكم لا تيكستور باينه ثقيله. دونك حنا نشوفوها ونشوفوا لا تيكستور كي دايره. خليكم معنا. دونك بور لو مومون جو في utiliser هاد لو مول ديال السيليكون، ماشي السيليكون بلوتو ديال لا بورسلين. دونك جو في utiliser هذا. جبدنا الطحين عاوتاني حيت انا بوزوان باش ندهنوه بالزبده والطحين باش ما يلصقش لينا هنايا، حيت عارفين ما كيتحل ما كيديفورما ما والو. دونك سي فورما ستابل. دونك خاصنا نحاولوا ندهنوها مزيان بالزبده والطحين باش ما يلصقش. دونك هنا باش تعرفوا بانه كو سي ريوسي كدوروا هذا بارابين تسدوه بارابين تسدوه وكي بوفي زعما تخدموه وما غيطيح حتى حاجه وغادي يبقى في بلاصتو. ونحطو صابون ميم با هنايا. دونك ها هو يلصق ثقيل حيت بوغ ان كيك ريوسير خصو ضروري يكون سميتو يكون تيكستور ثقيل ويكون واخد الطحين ديالو، حيت بوتيت كاين الطحين اللي كيشرب وكيبقى ليكيد. دونك ما
بوغ الزبده، هاد الزبده عجبتني بزاف بزاف بزاف، سميتها بريم فيغ. دونك بريم فيغ سي دان واحد سميتو واحد لي زامبورطاتور جابوها، غزاله غزاله غزاله، كياكلوها سو اللي عندهم لا كوليسترول واللي عندهم بروبليم كارديو، اللي عندهم شحمه في القلب او لا اوت شوز. و اي تري ريش اوميغا 3 6 و 9، وخفيفه اي ديما ليجير باش كتعرفوها خفيفه، ما كتشحمش، ماشي كديرها في الثلاجه كتقصاح. هادي لا، ديما ديال الله جبتها من الثلاجه، ما كاين لا حراره المطبخ لا حراره شي حاجه اخرى. كنحلها ديجا جي كونسومي في بلاصه غيرطيط بون، واخا تكون يلاه جبتيها باش تعرفوا ما فيهاش الشحمه بزاف، حيت الشحمه هي اللي كتقصح لينا الزبده ديالنا. دونك من بعد كناخذوا هذا باش ندهنو، قلت لكم خصنا ندهنو مزيان الجوانب. فوالا دونك ندهنو هنا مزيان، انا كندهنها مزيان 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 باش او موان ما تلصقش ليا وما تمحنيش. معها كتطلع اون بلوس، دونك طلعوا احسن حتى للراس، ما تخليوش لو تروك هكاك. فوالا دونك ensuite الزبده on va prendre طحين، ناخدو غير شي شويش فريمون، ماشي بزاف باش ما نضيعوش عاوتاني، ندردروه بحال هكا، نزيد شويه. فوالا ومن بعد كنبقاو نلعبوا شويه. كندوروه باش يوصل الطحين كيبقى يلعب. قلت لكم سي ان مول ان سيراميك، خصنا فريمون نقيسو كاع الجوانب باش بور نو با كسا كول ويخسر لينا لو غاتو ديالنا. فوالا كيف ما كتشوفوا ها هو بيان اونغوبي مع الزبده كيف ما كتشوف. دونك فوالا دونك كناخذوا لو مول كيلينا بالزبده، سباتول هذه كنديرها من الفوق، كتجي زوينه، كتشرب مع كتذوب، كتجي زوينه. والخليط ديالنا باش نبغيو نكبوه في المول، خصنا نهزو يدينا شويه الفوق باش يدخلوا الهواء. فوالا وما الي اسي ايبي، جيتيليز توجور هاد لا سباتول باش نهبط داكشي اللي باقي حاصل. فوالا انا ديما كنقيس شويه هاد الجنب اللي غادي يبان ليا من الفران باش يبان ليا لو دوغري ديال الطياب ديالو. لو دوغري ديال الطياب ديالو او موان باش كنعرف فاش كنسالو كنضربوه بحال هكا، فاش كنضربوه صافي اكسبري باش يخرج الهواء اللي كاين، او ميم طون بلوتو يدخل الهواء ولا يخرج سيكون بون يبان واحد البويقات كيبانو مزيان، يبانو باش او موان نعرفوا بانه راه سي ريوسي. دونك كنشدو هاد الفيرنيسيل كنشدوها غير هكا الياتيرمون، نورمالمون كيديروها في التزويق في الاخر، مي انا كنديرها هكا باش اون فوا كيطلع كيدوب كيدخل وكيجي زوين، كيجي فريمون مانيفيك. فوالا دونك ها هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. دونك دابا غنخشيوه في الفران. دونك فوالا غادي نشعلو غير لتحت، ما غنديروش الفوق ولا لتحت. دونك غنهبطوه الشرطه اللي لتحت هادي، ومن بعد غنجيو هنا. الا كنتو نتوما بحالي انايا نورمالمون عندي 150 200 250، دونك انا اش كندير سولون واحد الشريطه
كندورها. الوغ كندورها فوالا كنديرها هنا. كنحسب هاد لو بوين 150 60 70 و 80. انا كنديرها وسط هاد الجوج فوالا. وكنطلعوا الشبكه كنخليوهاش قريبه لتحت، كنطلعوها بحال هنايا. التحتاني هو هذا وهذا، الثاني هو هذا. انا كنطلعو في الثالث. دونك في الثالث كنهز لو كيك ديالنا فوالا، نحطوه هنايا، ندورو على حسب هذيك النقيطه اللي درت فوالا. كندير هاد النقيطه ها هي كتبان لكم هنا، هذيك باش نعرف بانه طاب ولا لا، حيت كتعرفوا راه ما كيبينش هاد الفران اي فوالا. دونك نتسناو الكيكه ديالنا تطيب ونرجعوا معاكم. الكيكه ديالنا وجدات كيف ما كتشوفوا فوالا. شي كيجي داك لي بيبيت دو شوكولا كيهبطوا. دونك فوالا نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا كي غيجي. كتجي شيشه فوالا. شي الشوكولا كيهبط وكتجي رطبه شيشه. كتجي فريمون رطيبه وزوينه فوالا. باقا سخونه كما كتشوفوا الدخان. دونك بالصحه والراحه. venez voir احنا جايين نشوفوا شنو كاين. دونك هنايا اون فاس الايكيا دايرين هاد لو بتي ستاند. هاد لو بتي ستاند دايرين فيه تو سكي جاردان، تو سكي موبل جاردان، espace vert, des salles à manger pour l'extérieur, dédiées à l'extérieur, décor, des petits lampadaires,
Il y a pas mal de choses, les زوينين pour ceux qui ont le jardin, pour ceux qui ont l'espace vert. Moi, كيفاش aménager ou atteindre des idées très très sympas. J'ai pas demandé que tu sois un footballeur. Je veux juste que tu saches bien prendre soin de moi. J'ai pas besoin que tu sois le meilleur. Je veux juste que tu sois là dans les hauts et les bas. Et je pense à ce que j'aurais dû faire avant que tu t'en ailles. Et je pense à ce que j'aurais dû dire avant que tu tournes la page. Et tu le sais que t'es le seul qui a piqué mon cœur. Et tu le sais que je repense à toi chaque heure. حبيبي أنا بحبك يا عمري أنا بحبك حبيبي أنا بحبك. Et même si on s'est séparés, je ne laisserai aucune autre avoir une place dans tes bras. Et même si on s'est séparés, notre amour revient chaque fois que l'on se voit. Et je pense à nos moments passés avant, quand tout allait bien. Et je repense à ce que tu me disais avant, quand tout allait bien. Et tu le sais que t'es le seul qui a piqué mon cœur. Et tu le sais. Et voilà, ça c'est le retour. Je suis là, donc il me reste à la falaise. On baisse, direction la maison pour se reposer. Alors voilà, هادو ce sont mes achats Ikea. À part هادوك les trois cadres كاينين واحد هادوك les trois صغار ماشي ما خديتهمش من Ikea مي تما بغيت نوري لكم باش تعرفوا le concept اللي باغا ندير انايا ان شاء الله. Donc voilà. Donc on commence par ce cadre, ce grand cadre هذا المحبوب الجماهير. كلشي il est amoureux de ce cadre ديال Ikea. Donc هذا le cadre هذا خديته ب 349. نورمالمون هذا يلي با اون بروموسيون كان كيحسبني نلقاه بروموسيون ما لقيتوش ولكن شحال وانا باغا قاني عليه دونك مشيت ما قدرتش لا اقدر ان اقاومه. دونك فوالا دونك سكوند ليو كاين هاد لا طابل لاكي راه تعرفوهم راه فيهم الطبله الفوق وفيها واحد اون بيتيت ايتاجير لتحت كاينه بهاد لا كولور قليل اللي كيعرفها سي افي بوا هاد ديال لا كولور ديالها سي افي بوا دونك هاد افي بوا هادي كاينه فيها البلون او نوار الماجوريتي الناس كيعرفوها بالبلون نوار هادي الزهر مشينا بلاصه فين محطوطين ولقينا افي بوا ديجا انا عندي البلاكار هنايا بوا الباب بوا تقريبا اغلبيه عندي بوا دونك قلت ناخذو باش هذا دونك هاد لا طابل دايره 229 لو بري نورمال مي النوار ديالها دايره 179 دونك 179 اللي دايره دابا فوالا دونك دابا ندوزو لهاد فوالا دونك هادو خدينا هادي نورمالمون سي ديال الفات فيها ثلاثه نورمالمون هاد الثلاثه كتعلقوا فيهم الفوطات ديالكم وداكشي خديناها ب 199 دونك لي فلور الوحده دايره 650 دونك 6 دراهم ونص الوحده دونك لي بو هذيك لا كاراف اللي كدار فيها لي تيزان وكيداروا فيها لي انفيوزيون وهادي دونك هادي خديتها ب 49 درهم هادو لي سوبلا ثلاثه بغيت ناخذ او ميم طون ندير سوبلا او ميم طون ندير فوق منهم ديكور دونك هاد لي سوبلا خديناهم ب 25 درهم الا ما عقلت الا ما خفت الذاكره ديالي تخوني فوالا دونك ومن بعد خديت هادو لي سون دابا تري كونو دابا دايرين طوندونس هادو خديتو ب 31 درهم بروموسيون حتى هو دونك لا كاراف صغيره بلوتو با اون كاراف مي هذيك ديال البو دايره 29 درهم لا بلانت كانت دايره 43 درهم خديتها بروموسيون 19.50 لو بو هذا داير 29 درهم حتى هو دونك فوالا
فوالا دونك قلت لكم دونك هادوك لي دو كاغاف كاينه الكبيره ديالها والصغيره. انا عقلت على وحده فيهم دايره 29 درهم، الاخرى فريمون ما عقلتش. دونك Voilà, donc je fais tout le programme Diana. La vidéo touche à sa fin. N'oubliez pas de s'abonner et de liker. Tchau, frasco, mais à la prochaine vidéo.